حبس بحبك ينوصف حاله مثل حبس بحبك ينوصف عمي عاشور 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 هذه الأرض راجفة والسماوات نازفة إنني اليوم خائفة من على ما جرى في بيننا والوجود حفر الأهل وهذه دمعتي في الخدود صرت أدعو يا إلهي وأنا في سجودي يا إلهي احفظ حسينك من شرور الحقود فجأة ذي تبكي السماء مطرا لكن من دمى وأصاب الكون العمى وفؤادي يكابر إلى خالد الحسين الشاعر محمد الصفار القطيفي لاح في الأفق احمرار وفؤادي يكابر هل بقى السبط وحيدا وهو من دون ناصر مات عباس وظل السبط من طف حائر مات عباس وظل السبط في طف حائر حصن الأيام دمع الهم فاض من مسجد الرسول وكذا من قبر البتول جاء صوت المشاعر هذه الأرض أكبر بانت في السماء علامة حينما قد قطعوه بسيوف الظلامة كسفت شمس السماء والبدر أبدى انقسامة مذ بقى رأس أخي الأكبر دون عمامة دون عمامة بسيوف قد قطع عليه الكون نعى أنا والزغراء معا قد بكينا المناحر هذه الأرض راجفة والسماوات نازفة إنني اليوم خائفة من علامات صوتك استمتني فجأة صار يلهب ربما أختي رقية بيد الكفر تضرب لا تقول أن
شمرا صار يحدو بزينب لا تقولوا أن شمرا صار يحدو بزينب بعدما طاح أبي في الأرض دام مخطط Yeah.
اخدم ويا الحسين بنزاهة تكسب آخرة ودنيا وجاهة، اخدم ويا الحسين بنزاهة تكسب آخرة ودنيا وجاهة، خدامة موالين من فاضل الطينة. صلوا على محمد وآل محمد. أقرأ لك أكمل، شاركني بالجواب بس أحفظ وياي. اخدم ويا الحسين بنزاهة تكسب آخرة ودنيا وجاهة، اخدم ويا الحسين بنزاهة تكسب آخرة ودنيا وجاهة، خدام موالين من فاضل الطينة، اخدم ويا الح بارك الله تكسب آخرة و... بعد اخدم اخدم ويا تكسب خدامة موالين إن شاء الله من فا إلهي بحق الحسين يا الله، شافي وعافي جميع المرضى يا الله. إلهي بحق الحسين وغربة الحسين وغربة زينب، إلهي بمنحر عبد الله الرضيع، شافي وعافي. هو ترى وصونا ووصوكم بالدعاء من كل مكان، يرفع عنا هذا البلاء والوباء يا الله، يحفظ بلادنا وسائر بلاد المؤمنين، ينصر حشدنا وقواتنا الأمنية، يخلصنا من الفساد والمفسدين بحرمة الحسين عند الله. اخدم ويا الحسين ابن زهر، أريد منك الصوت النشمي. بارك الله بك، أخدم ويا الحسين، أخدم تكسب آخرة و... خدامة موالين لاردت تكسب كرامة وتعتلي أعلى المراتب، لاردت تكسب كرامة وتعتلي أعلى المراتب، اخدم حسين بتواضع لا تدور على المناصب، لو حظيت بهالسعادة خادم حسين انت كاسب، توفيق هذا ومكرمه من حيدر ومن فاطمة، بهذا الشرف والغانمة تخدم انت بالمواكب، لحسين الذي ينذر حياته واجب كون يتحلى بصفاته، لحسين الذي ينذر حياته واجب كون يتحلى بصفاته، وخدامه مسجلين من فاضل الطينة، اخدم ويا إيه إلى خادم الحسين السيد جواد السيد ناجي الكربلائي. يا الذي الذي تخدم حسين ونيتك تمشي بطريقه،
هي الذي تخدم حسين ونيتك تمشي بطريقه لازم توضح مسارك نصرة الحق والحقيقة حسين لا للظلم نادى حسين لا للظلم نادى حسين لا للظلم نادى لا ولا وقع وثيقة قايض البار وقايضة يا رب خذ حد الرضا وشوف الإله شعوضة جنة والهادي رفيقة ابشر يالذي تسميت باسمه نور الله الحسين وباب رحمة ابشر يا الذي تسميت باسمه نور الله الحسين وباب رحمة خدامة سلاطين من فاضل الطينة اخدم وي خدع أخذ أخذ من هالدنيا عبرة وانظر الأهل الخدامة أخذ من هالدنيا عبرة وانظر الأهل الخدامة وشاهد الخادم المخلص شنه بالدنيا مقامة كاظم وحمزة الصغير شيخ هادي بيا كرامة وكم خادم اذكر لك بعد انطوا لابو اليمة عهد خدمة بصدق بذل وجهد حسب توفيقه وسامه 7 سنين مات محمد وراح حي ويانا عايش بين الأرواح 7 سنين مات محمد وراح حي ويانا عايش بين الأرواح معروف المضامين من فاضل الطينة اخدم وي اخدم وي خد حسين حسين منا يريد خدمة خالصة لله ورسوله حسين منا يريد خدمة خالصة لله ورسوله مو ركض خلف المظاهر بالعمل أجرك تنوله الخدمة يعني تصير صورة تمثل الشرع وأصوله غالي العمل من يرتبط وتصير خادم للصبط محتاجها الخطوة ضبوط ما تحصلها بسهولة بالمحشر فرز والكل لجناس وتشاهد الخوف وحيرة الناس بالمحشر فريز والكل لجناس وتشاهد الخوف وحيرة الناس إلا الحافظ الدين من فاضل الطينة اخدم بارك الله إيه
شنو فرقك عن نواصب يا الذي تعادي الشعائر؟ شنو فرقك عن نواصب يا الذي تعادي الشعائر؟ ذاك جاحد حق علينا وانت حاقد على المنابر. على حسين احنا انحسبنا ناس اهل دين وبصائر، وذيك الدماء الطاهرة قدمها بن سيد الورى، عاشت هذيك المأثرة تروي للعالم اش صاير. بالدم ثبت حسين العقيدة، نحيي المعتقد هذا يريده. بالدم ثبت حسين العقيدة، نحيي المعتقد هذا يريده. حتى نظل موالين من فاضل الطينة، اخدم وي شنو فرقك عن نواصب؟ شنو فرقك عن نواصب يلي بتعادل شعائر؟ ذاك جاحد حق علينا وانت حاقد على المنابر. على حسين احنا انحسفنا ناس اهل دين وبصائر، وذيك الدماء الطاهرة قدمها بن سيد الورى، عاشت هذيك المأثرة تروي للعالم الصاير. بالدم ثبت حسين العقيدة، نحيي المعتقد هذا يريده. حتى نظل موالين من فاضل الطينة، اخدم و سيال فاطمة الزهراء يحفظك إن شاء الله. الحسين هاي حسين ومصابه هاي حسين ومصابه زينبتي وين ويتنا سيد حوطات رحم الله والدك. سوي حوطات عمي بارك الله بيك ان شامه حوطات دوائر دوائر. يا ويا روحي الهادي سكن العزيز اسبوها عقب السبي سلبوها يا ابن امي ويصبي عيني خويا قعيدي وحاكيني يا ابن امي واصبي عيني قوم يا ابن الحسن ليل ثار احتزم وارقم يا منى
لك وشد بالله العزيم وارقى ميمونك وشد بالله العزيم. هذا النص النشمي يعني شفتك ايد، بارك الله بك، الله يحفظك. قوم يا ابني الحسن عادل صبر بس جامر جورا يعداك بالدلال مس شهل صبر لو بحر صارك جاي بس تصبر بين الخوارج تغتنم تغتنم بين العدا وشخصك عادل وشيعتك صارت ملا بيسهم الذيل. قوم من غابتك يا حر يا نفيل والحاقل دينك قبل ما ينعدم قبل ما ينعدم من عند الوجود سيدي بوصلك يصال لأهل سعود سيدي وتغدي العلل عن الكبود بنورك ونعمة العالم تستتم بنورك ونعمة العالم تستتم. أمير الشعراء كاظم منظور الكربلائي تستتم نعمة العالم لو ظهار شخصك ونورك يا أبو صالح زهار وينتصر دين النبي سيد البشر بيك والحق من الباطل ينجسم الحق من الباطل بسيفك ينفرز وشخصك المكنون للعالم حرز سيدي وثار العلل عالم يعز صعب عيد حرب وصخر للسايتيم صعب عيد حرب وصخر للسايتيم. بارك الله بك، اسمعني عمي وأجر وأجرك على الحسين يستاهل الله يرحمه. إحنا هنا اليوم اختالوه إنسان كربلاهي نزيه حسيني خدم المدينة واللي يخدم هاي مدينة الحسين الله يرفع شانه. فإلى روحه وأرواح شهداء العراق وعلى الأخص شهداء الحشد الشعبي وأمواتكم وأموات شيعة أمير المؤمنين وإلى أرواح من فقدناهم هاي السنة الحاج السيد السيد حميد الصفار وإلى روح المرحوم الحاج عبد العزيز الصفار وإلى أمواتكم رحم الله من قرأ الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد. نكمل القصيدة، اقرأ الفاتحة ونكمل.